فاطمة وين قاعد تلعبين بتراك؟ العب العب بتراك شطورة، بس لا تحطين بثمك، okay؟ العب، شلون تلعبين؟ العبي. ايه ايه ايوه العب تراب، العب العب يا حالات لعبة، العب هيك سوي. ايه حلوة اللعبة، العب. اللعبة مبتكرة قاعد تلعب. قاعد تنظفيه؟ شلون اللعبة تجي؟ مبسوطة ومرتاحة. حمزة قاعد تسوي؟ مصايب. قاعد تلعب شحاتك؟ شحاتي. روح العب. شلون؟ استنى. يلا. وين طيب؟ بو. هاي لعبة مبتكرة مبتكرة، وبعد عنده لعبة سهلة. راحت على الجيران. خلص خلص روح يا العب لقب. يلا العب. هيك هيك اضرب. اضربها هيك شوي هيك. هيك. راحت راحت. خليني. راحت على خليني اسوي شغلة، انا صوريني بعد. راحت والله لا تفوت من الشباك تروح لها. راحت على الجيران. انا هاي اهلي اخر. خلي آدم اللايك والشير والسبسكرايب ومع السلامة.